Hello, salut l'équipe, j'espère que راكم مليح. راني نهضر بزاف بالعقل باسكو تو سامبلومون راني في لا بيبليوتيك تاع لا فاك. دونك واش راح نديرو اليوم؟ رايحين نهضروا شويه على بيبتيد دون فاسون جينيرال. جو في با رونتري بوكو بلوس في لي ديتاي مي واش راح نسحقوا بزاف وشنو هما لي كيسيون اللي يتعاودوا بزاف اي تو. Bon, pour les acides aminés, on n'a pas fait encore la lyonisation, mais demandez tout, pardon, peptide. Du coup, on va faire peptide. Voilà. Donc, la cellule, c'est quoi un peptide? Le peptide, en fait, c'est l'ensemble des acides aminés. واش حاب يقول l'ensemble des acides aminés؟ حاب يقول مجموعة من الأحماض الأمينية اللي راح يكونوا مرتبطين في بعضهم. اوتوماتيكمون كي يكونوا مرتبطين ببعضهم راح يكونوا مرتبطين بأون ليزون راح نسموها لا ليزون بيبتيديك. صح، لا ليزون بيبتيديك تاعنا كيفاش راح تتفورما؟ راح تتفورما entre le premier acide aminé. donc إلا اعتبرنا بلي هذا c'est le premier acide aminé ونعتبروا un autre acide aminé اللي راح يكون عندنا pardon COH R2. qu'est-ce qu'on va faire en fait? هذا راح يمد OH، هذا راح يمد un seul H ولا liaison peptidique elle se fait CONH. donc هنايا واش راح يصرى en même temps؟ انطلاق الماء H2. très bien. ومن بعد كي نجو حنرسموها كاريمون CONH ونرسمو لا شين برينسيبال تاعنا ومنها تاني لو CH NH. فوالا. دونك peu importe واش راح يكون لنا اسكو كانوا مرتبطين ولا لا. دونك الا كان عندنا هادوما بزاف كيما كنت نقول لكم راح يكون لنا اوتوماتيكمون لو NH2 تاعو الي ليبر. دونك واش راح نعيطوا له لو ان تيرمينال، وهذا اوتوماتيكمون لو COH تاعو راح يكون ليبر، راح نعيطوا له لو سي تيرمينال. سي لو غروبمون كاربوكسيل دو ديرني اسيد اميني وهذا لو غروبمون امين دو بروميير اسيد اميني. فوالا. دونك من داك واش يصرى؟ يكون كاين ان راديكال n'importe quel acide aminé, il compte par exemple fait COH. Le N-terminal هذايا اللي هو NH2 libre de premier acide aminé يغلط، il va tromper. واش يدير؟ فعود ما يدير une liaison normale راح يدير la liaison مع le COH تاع le radical d'un autre acide aminé. donc راح تكون la liaison normale NHCO كيما العاده. بصح وشنو ما نعيطولهاش بيبتيديك، واش نعيطولها pseudo peptidique. Voilà. ou le côté C terminal c'est la même chose. الا كان زعما هنايا عندنا NH2 لو كا تاع لو ليزين باغ اكزومبل راح يجي يدير لنا ليزون راح تولي لا ليزون CONH وكيف تولي بسودو بيبتيديك ماشي بيبتيديك باسكو سي با ان acide aminé مع acide aminé. c'est un acide aminé la chaîne principale d'un acide aminé مع le radical d'un autre acide aminé. voilà. donc هادوما كيصراو هكا راح تولي لا فورم سيمي سيكليك تاع le peptide تاعنا. c'est la forme linéaire mais elle est semi-cyclique. après carrément واش يصرى لو ان تيرمينال يغلط يروح يدير لي ليزون مع لو سي تيرمينال. دونك واش راح يولي عندنا لا فورم سيكليك carrément. c'est la forme cyclique. le ان تيرمينال يدير ليزون مع لو سي تيرمينال. صح. دوكا واش نروحو نشوفو en fait؟ نروحو نشوفو لو كان تاع وين يكون عندنا ان بيبتيد n'importe quel peptide عنده un cystéine. le cystéine واش شفناه il est un acide aminé chargé pardon polaire non chargé وقلنا عليه عنده le soufre donc il est soufré. واش راح يدير؟ يكون un autre acide aminé un autre peptide pardon اللي راح يكون فيه تاني السيستين يغلطوا يروحوا يفورميو لو بون دو سولفور وين في اللينيير. باسكو لو بون دو سولفور من بعد لو كان نشوفوه يتفورما لي في الترسيير وروح، مي هنا في اللينيير معناتها في البنيه الاوليه تاع البيبتيد نلقاو لو بون دو سولفور. دونك هنا كيسكون فا فير؟ اون فا كونسيديري هذا كامل كوم ان سول بيبتيد. مي واش نقولوا عليه؟ ان سول بيبتيد بيكاتينير. واش معناتها بيكاتينير؟ معناتها دوبل بران كيما لا دي ان، معناتها فيه لا سوزينيتي الاولى لا سوزينيتي الدوزيام غراس لو بون دو سولفور هذايا اللي ولينا نكونسيديريوه كامل كوم ان سول بيبتيد مالغري كانوا الديبي تاعهم دو بيبتيد ديفيرون لينيير. فوالا. دونك هذه لا باس تاع لو بيبتيد. دوكا واش نروحو نديرو؟ هادي واش تبهر لهنا ما فهمتش مي بون توحشتكم لي بلوسيت توحشوكم. بون واش نروحو نديرو؟ ان فيت نروحو نهضروا على لي 4 فورم
تاع لو بيبتيد. عندنا لو بيبتيد فيه 4 فورم. هاد لي 4 فورم شنوهم؟ راح يكون عندنا كيما كنا نديرو سوا في لو تيرمينال. عندنا البنيه الاوليه بريمير، ولا نقدروا نقول عليها لينيير تانيت. البنيه الثانويه اللي هي سكوندير، الثالثيه نقولوا لها الترسيير، والرابعيه نقولوا لها الكواتينير. دونك هادوما قريناهم كامل في الترمينال اللي كنا نقول عليهم بنيات الفراريه للبروتين. صح، واش كنا نشوفوا بلي بريمير هو مجموعه من الاحماض الامينيه والتربح. قلنا تاني تعلمنا هاد العام باللي نقدروا نصيبوهم لا فورم سيكليك ونقدروا نصيبوهم لا فورم سيمي سيكليك. فوالا ça dépend peu importe est-ce que من الكوتي انترمينال ولا سي تيرمينال. كيما قلنا نقدروا نلقاوهم بكاتينير باغ اكزومبل. هذه في البريمير. نروحوا للسكوندير. واش كنا نشوفوا في تيرمينال ولا تشفى؟ كنا نشوفوا البنيات الحلزونيه الفا والوريقات المطويه بيتا. تشفاو؟ دونك هنايا سي لا ميم شوز، برك نسموهم en français راح نسموهم لي زيليس الفا et les feuillets بيتا. واش راح نقولوا كيفاش حتى وين تفورماو هادو. لو كان تشوفوا بيان كي ندير لكم فويي مطويه معناتها ورقه مطويه لي ليزون، باسكو علاش هادوما باش تفورماو هكا سي لي غاديكو تاع لينيير داروا دي ليزون مع بعضاهم. لي ليزون راهم يتفورماو راهم للداخل. باغ كونطخ كي ندير لكم هكذا ليزون اللي راهم يتفورماو راهم للبرا bien sûr بين لي غاديكو. دونك لو تيب دو ليزون اللي راهو كاين هنايا سي سون دي ليزون هيدروجين، نعيطولهم ليزون هيدروجين. برك واش نقولوا باللي pour les hélices c'est des liaisons hydrogène intragène وهادوما pour les feuilles جايين للداخل دونك liaison hydrogène intergène. فوالا هذه هي لا باز. لو كان نعاودو نولو رابيدمون لهادي واش راح نلقاو لو تيب دو ليزون. حنقدروا نلقاو ليزون بيبتيديك ولا ليزون سودو بيبتيديك اون كا الغلطه تاع لو بيبتيد، ولا نقدروا نلقاو لو بون دو سولفور اون كا او شي صرا لو سيستين مع لو سيستين كما فهمتكم اون كا او يكون بيكاتينا. يقدر تاني يكون بوليكاتينر لو كا تاع يكونوا 3 لي سوزونيتي ولا فوق. فوالا دوكا نروحوا للترسيير. واش معناتها كلمه ترسيير؟ معناتها بليزور سكوندير على فوا. حب يقول اكثر من زوج سكوندير نولوا نهضروا على ترسيير، زعما هذه سكوندير الاولى هذه سكوندير دوزيام. واش راح نلقاو بين هذه وهذه بين لي دو سكوندير؟ راح نلقاو هاد لي تيب دو ليزون. لا بروميير باغ اكزومبل سي لا ليزون هيدروجين. نقدروا ثاني نصيبوا هيدروجين نورمال كيما لو سكوندير. نقدروا ثاني تنصيبوا الى تشوفوا في تيرمينال كنا نقولوا لهم روابط تكافؤيه دونك كوفالونت اللي هما ثاني اس معناتها لو بون دو سولفور. راح نقدروا ثاني نلقاو روابط شارديه اللي نعيطوا لها ليزون ايونيك. دونك لو كان باغ اكزومبل يكون واحد متشرد بالسي او ما في الراديكال واحد اخر متشرد بالان اش 3 بلس في الراديكال، تصرى بيناتهم جذب راح يفورميو لنا لا ليزون ايونيك. ومن بعد عندنا ثاني لا ليزون لي زانتراكسيون هيدروفوب. وإلا كنا ثاني نحاولوا نتفكروا واش كنا نقولوا لها هيدروفوب وكان نحبوا نتفكروا واش كنا نقولوا لها في تيرمينال. كنا نقولوا لها تجاذب الاقطاب الكارهه للماء انتراكسيون هيدروفوب. حب يقول زوج لي زاسيد اميني هيدروفوب ابولير يديروا لنا تجاذب هذاك راح يدير اون اتراكسيون. لو كان نجي نجيب لكم اكزومبل تاع ليزون هيدروجين باغ اكزومبل او اتش مع اش يتجاذبوا، ولا كان لو كا تاع زعما لو تيروزين مع لو كا تاع الجليسين نيمبورط كال اش مع اش يتجاذبوا راح يديروا لنا ليزون هيدروجين. هادو لي تيب دو ليزون اللي نلقاوهم بين سكوندير بور فورمي تيرسيير. هنايا لو فري تيرم دان بروتيين. هنا نبداو نهضروا على كلمه بروتيين لو تيرم بروتيين. فوالا دوك نروحوا للكواتينير. الكواتينير واش نصيبوا فيها ولا سمينا هذه كامل ا معناتها تيرسيير كامل ا راح نصيبوا فيها ا لاصقه مع ا
دونك واش راح يكون بصحيح العباره زوج تخسير للفوق. دونك زوج تخسير للفوق واش راح يرتبطوا بان سول تيب دو ليزون. هنا كاين 4 باغ اكزومبل، هنا كاين ان سول تيب دو ليزون اللي هي لا ليزون دو بون دو سولفور جسور كبريتيه بون دو سولفور. واش راح تصرا هاد لو بون دو سولفور؟ سيستين في التخسير الاولى مع سيستين في التخسير الدوزيام. اتونسيون سي با في لا ميم تخسير اللي يصرا هاد العفسه، كاين بزاف اللي يغلطوا سيستين هنا وسيستين هنا باش يصرا بيناتهم بون دو سولفور اس اس. دونك يصرا هاد لو بون دو سولفور تاعنا حتفورمنا الكواتينير. نولو نهضروا على الا هادي و ا هادي لي سوزونيتي تاع الكواتينير. فوالا دوكا هاد لو بون دو سولفور حبينا نكسروه، زعما حبينا مثل الكواتينير نعاودو نولو للتخسير زوج تخسير. واش نديرو؟ elle se fait par deux trucs, soit par une oxydation soit par une réduction. L'oxydation elle se fait de produits. واحد الاول نعيطولو DDT والدوزيام نعيطولو l'acide performique. Voilà, هادوما لي برودوي شيميك اللي نيتيليزيوهم على لو بون دو سولفور في الكواتينير باش نقطعوا لو بون دو سولفور باسكو سياو لي زونزيم سا مارش با. دونك في لا ريدكسيون عندنا ان سول برودوي اللي il va faire la réduction تاع لو بون دو سولفور اللي هو لو بيتا مركبتو ايثانول. هي كلمه واحده انا ما كتبتنيش بلاصه كتبتها اون دو. بيتا مركبتو ايثانول هذه واش راح دير؟ راح تجي لهنا ترياجي منا ومنا الفي اون ريدكسيون وتقطع لي لو بون دو سولفور سون كونطري في لي ديتاي. هادو اللي لازم تعرفوا كيفاش نقطعوا لو بون دو سولفور. فوالا دونك هذه هي كانت لا فيديو تاع لي كات فورم تاع البنيات الفراغيه تاع البروتين ولا تاع المتعدد بيبتيد. عندك برك نزيد اون ريمارك هنايا سي كو هادوما يقدر يكون عندنا الاتجاه تاعهم معناتها لا فان تاع الاليس والفوي تكون معلومه. دونك الا كانوا يطلعوا بين زوج ولا يحبطوا بين زوج راح نعيطوا لهم باراليل، واذا كانت وحده تطلع وحده تهبط راح نعيطوا لهم اونتي باراليل. فوالا هذه هي. جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. الا عجبتكم ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيوها باش يستفادوا. و جو في فيلمي تو سويت لي نيير و لي زونزيم تاعهم. فوالا.